اللهم لك الحمد. هذا شمال غرب الرين، اليوم الخميس 30/2/1440، هطول غزير ما شاء الله. يا رب لك الحمد. شرق مدينة صباح الأحمد، الأربعاء 7/11/2018. إدارة شبكة طقس الكويت الخليج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساكم بكل خير. بأبردية أمرة، غرب الدحلة، جنوب غرب الرس، 65 كيلو تقريبا. اليوم 7 نوفمبر 2018. تصويري خالد الحريص، ما شاء الله كريم. تسعة وعشرين 2/1440. أمطار أجوارة يوم الأربعاء 29/2/1440. اللهم طيبا نافعا، اللهم طيبا نافعا، لا إله إلا الله. انظرنا بفضل الله ورحمته مع شوية بركة. لا إله إلا الله. اللهم طيبا نافعا.